السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال يا ربي. بغيت نصوب معاكم اليوم واحد الكيكة لاكريم كتجي زوينة واقتصادية وسهلة. نبداو على بركة الله، نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. هنا في جبانية عندنا قبصة ديال الملح، عندنا جوج البيضات اللي يكون الحجم ديالهم كبير. الا كانوا عندكم البيض صغير ديروا 3. عندي كاس تاع السكر سنيده مع مرش، كاس قياس تاع كاس العنبه، وعندي كيس تاع فانيليا من فئه 7 غرام. نخلطوا الخليط مزيان حتى ينسجموا العناصر تيولي الخليط ابيض على هذا الشكل بحال هكايا. نزيدو نصف كاس تاع الزيت، نص كاس، ما تعمروش الكاس، ديروها نص. نخلطو مزيان. نزيد كاس تاع الحليب يكون بحرارة المطبخ، ما يكونش بارد، ونخلطو مزيان. عندي هنايا كاس تاع الدقيق، كاس العنبة، غربلوه باش ما يبقاش فيه دوك التكتلات، باش ينجح معنا الكيك ويجينا رطب وزوين. نخلطو الكاس الاول مزيان، من بعد نزيدو الكاس الثاني. انا هاد الكيكه خادت ليا 2 كيسان ديال الدقيق. عندي هنايا 2 معالق ديال الكاكاو، اولا 2 ساشيات تاع الكاكاو. عندي 2 خمارات ديال الحلوى من فئة 16 غرام. نغربلو المكونات مزيان، ونخلطو الخليط ديالنا. هاد الكيكه كتجي زوينه، هاد الكيكه بديل جينواز. اللي ما كيعرفش الجينواز وما كينجحش معاه، هاد الكيكه راها كتجي بحال جينواز. كنزيد واحد المعالقه ديال الخل. الدور ديال الخل كيخلي الكيك يجي هشيش ويجي مهوي من الداخل. من بعد نخلطو. هنا عندي اللاطه ديالي، اللاطه اللي فرشت ليها ورق الفرن، دهنته شويه بالزبده من التحت، عاد درت ورق الفرن وصافي. نكب الخليط ديالي. انا خادت ليا 2 كيسان ديال الدقيق. صافي نسرحوه في الجوانب ونسرحو نقادوه مزيان باش ما تبقاش جهه غليظه وجهه رقيقه. نقادو مزيان على الجوانب بهاد الطريقه بحال هكايا. صافي. نكونوا مسخنين الفران من قبل، يكون سخون، باش منين هذا نخشيو اللاطه ديالنا ما كتاخدش بزاف ديال الوقت، يكون الشعله تكون ناقصه، تكونش مجهده. وصافي ونحسبوا لي انا خادت ليا 30 دقيقه. هنا عندي كاسرونه درت فيها كاس تاع الماء، 2 معالق ديال السكر سنيده، ومعالقه ديال الدقيق، و2 معالق ديال الكاكاو.
صافي نغربلوه مزيان باش ما يبقاش داك الكاكاو فيه دوك الحبيبات، ونخلطو على البارد، نخلطو مزيان تي تساجمو لينا العناصر وصافي، ونحطوه فوق النار حتى ولكن نستمروا بالتحريك، ما نحيدوش يدينا من التحريك حتى يختار معنا الخليط. عاد نزيدو واحد 4 القطع ديال الشكلاط، انا درت شكلاط كالا اللي متوفر عندكم ديروه. هاد لي صوص، هاد الكلاصاج كيجي زوين، كيجي بنين. وفيه نخويو هنايا نفرغو في الطبسي في هاد الاناء او في الطبسيل بحال هكايا حتى يبرد لينا مزيان. نديرو عليه بلاستيك كامل الفوق باش ما يديرش لينا ديك القشره اللي كتكون قاصحه من الفوق. نديرو البلاستيك على الوجه ديال الكريمه صافي، وندخلوها للثلاجه حتى تبرد معنا مزيان. هنا الكيك من بعد ما خرجته من الفران وبرد مزيان، عاد حيدت ليه الكاغيط. شوف كي كيجي رطاب، كيجي هشيش. عندي هنا واحد الاطار غادي نقطع على حساب هاد الكيكه. انا غندير 3 طبقات. الطبقه الاولى، غندير الطبقه الثانيه، والطبقه الثالثه غنلاقي هذوك الجوانب غادي نخرج منهم الطبقه الثالثه. صايبتها من الجناب ديالها عفوا، وقاديتها مزيان. هيا عندي 3 طبقات هنايا، وهذا الشيء ما كان، هذاك هو اللي هذاك الشيء اللي شاطيه هو اللي غادي نزين به الجوانب ديال الكيك. هنا في واحد الاناء عندي 2 كيسان ديال الكريمه السائله. الكاس الاول، عندي الكاس الثاني. انا استعملت الكريمه هولالا، هي الصراحه اقتصاديه. ايطرو راه كتديري منه شحال من مره، شحال من كيك، 2 حتى ل3. صافي كنخلط الكريمه ديالي حتى كتطلع مزيان. من بعد ما طلعت هذاك الكلاصاج اللي صوت معاكم، غندير النص ديالو في الكريمه والنص ديالو غنخليه للتزيين ديال الكيك في الاخير. صافي نطرب غير شوي بحال هكا ينسجم الكلاصاج مع الكريمه، ونزينوا الكيكه ديالنا. هنا القطعه الاولى ديال الكيك. هنايا السقوه درت كاس تاع الماء ديال العنبه مع معلقه ديال السكر سنيده مع كيس تاع الفاني، خلطتهم مزيان هما باش سقيت الكيك ديالي. ايوا صافي. وهنايا الكريمه درتها في في بلاستيك غذائي، ما درتهاش في البوش، درتها غير في البلاستيك، يعني باش ما اللي كان عندهم تقضيو به، ماشي بالشرط يكون البوش ولا ما كانش بلاستيك. تهنيكم. هنا راني كنسرح الوجه غير هذه المعالقه. صافي نسرح الوجه ديالها مزيان. غنزيد الكيكه اللي قطعتها، اللي لصقتها بهذا، جاتني نديرها هي من الوسط باش يدرقوا دوك العيوب اللي عندها. صافي كنسقيها مزيان. صافي كندير لها حتى هي الكريمه، نقاد الوجه ديالها مزيان. هاد الكريمه كتجي لذيذه الصراحه، والكيك خلاص كيجي رطب وزوين. غير جربوها ما غتندموش، غتولي معتمده عندكم.
درت الطبقة الثالثة، غندي نسقيها حتى هي مزيان. صافي، ونحط الكريمة نقاد ليها الوجه ديالها. واللي وصل لهنا كيتفرج في الفيديو باقي ما دارش لايك، يدير واحد لايك، جزاكم الله خيرا، فضلا وليس امرا. هنا دخلتها للثلاجة حتى بردت ليا مزيان. انا ما دخلتهاش المجمد، دخلتها غير للثلاجة حتى شدت الكريمة راسها وشربت الكيكة مزيان. صافي كنقاد ليها هذه الجوانب ديالها، غير بديك الكريمة اللي شايطة من الجوانب هي اللي كنقاد بها، ما زدتهاش الكريمة. هنا الكريمة اللي شاطت ليا درتها في هاد البوش وصافي، ودرتها مريدات. التزيين كيبقى على حسب الرغبة ديال كل واحد. وصافي، وهذه هي الكيكة اللي شاطت ليا قبيله. حكيتها في الحكاكة، وهي اللي غنديرها في الجوانب ديال الكيك. انا زينتها بهذا الكيك من الجوانب، ما بغيتش نزينها بالفيرميسان ولا هذه كتكون حلوه بزاف، ولا اللهم هذا شاط لينا هذا الكيك، حكيته وزينت به اقتصادي بلا الواحد ما يكلف على راسو ويبقى هذا، غير اللي كان قديو به وصافي. داك الكلاصاج حتى هو غادي نخويه على الوجه ديالها. انا هاد الكيكه درتها في الليل، درتها بالليل، باتت ليله كامله. هي قد ما صيبت احسن تصوبوها في الليل وتبيتوها ليله كامله، كتجي زوينه اكثر، كتجي مشربه وكتجي رطبه وهشيشه بزاف. صافي، هذا هو الشكل النهائي ديالها، تزيين بسيط. هنا راه من بعد ما باتت ليله كامله، الغد ليه انا غنقطعها معاكم وغتشوفوا الشكل ديالها من الداخل كيفاش كتجي. كتجي زوينه بزاف. هانتوما كيف كتشوفوا كتجي طبقات، الكريمه مقاده، والاكثر من هادشي كتجي لذيذه بزاف. كتجي هشيشه بالصحه والراحه.